وفي بيتي pour une vidéo spéciale organisation et rangement. C'est parti. هاد لا فيديو طلبتوها مني بزاف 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 بزاف. اي شحال وانا كنفكر كنقول كيفاش غديريها، واش غديريها بلوس كوم ان فلوغ ولا بلوس كوم اون فيديو avec la caméra et tout. وصراحه je me suis dit que ما كاينش ما احسن انني نهز لا كاميرا بحال هكا ونصور لكم très spontanément بلا ما نتوما بيتي ما والو. En fait oui c'est vrai que رتبت un tout petit peu parce que خدمت الصباح في البيت، ولكن vraiment كيما انا جو مورغانيز في الحقيقه غادي نوريكم في هاد لا فيديو و ça sera plus بحال نقولوا واحد الفيديو رانجمون ماكياج كيفاش انايا كنست في الماكياج ديالي هنايا باسكو وي جو بونس كو فول سافي عندي بزاف اي بيتي ديسكلايمر عندي كاع هاد الماكياج هذا حيت هذه هي خدمتي مي باسكو جو سوي اون باسيوني باسكو جو سوي اون كوليكسيونوز اي سي فري كو كنحاول ليميتي مي اشا اي نعطي او ماكسيموم اي تو باسكو نورمالمون جو ديميناج دون با لونطون وما يمكنليش ندي كلشي معايا في الطياره، داكشي علاش جيسي نخلي غير داكشي لي اسونسيال وكلشي جمعتو في الكراتون ايتو. دونك دابا فريمون غادي تشوفوا مون ماكياج اسونسيال كيفاش كنجمعو وكيفاش جو مورغانيز في البيت ديالي. الوغ بور الناس اللي ما عارفينش انايا نورمالمون جو ترافاي ا لا ميزون، جو ترافاي شي موا. دونك ما شامبر هي مون بيرو، هي ما شامبر، هي ما بيس دو تورناج، هي مون كوان كوكونينغ، هي كلشي. دونك كيما كتشوفوا هنايا اون ا لي اي هذا سي مون لي. C'est la partie dodo, sommeil, repos, etc. Là, j'ai le ngolo hadi kulha, c'est l'armoire, c'est la partie dressing. Il a besoin inchallah une vidéo spéciale rangement ديال الحوايج قولوها ليا comme ça نديرها لكم. mais je suis pas très forte en rangement حوايج la plupart du temps كانت اختي اللي كتقاد ليا l'armoire parce que j'aime pas trop, je suis un peu bordélique question armoire حوايج صبابط وداكشي. et sinon هنايا j'ai le coin bureau. alors le coin bureau هو هذا كيما كتشوفوا. donc j'ai un assez grand bureau ما ديروهاش على سلوكا تما j'ai mon modem عندي سلوكا لي chargeur de la caméra كاع داكشي تما. c'est le bordel et c'est toujours comme ça pour être transparente avec vous. donc le bureau ها هذا فيه ما بلاي باسكو وي جادور جوي و هي اللي دايره فيها نتفليكس فيسبوك نيمبورت كوا يوتيوب اكسيتيرا. هنا جي مون بو تروفي ديال لي 100000 حتى قدامي كل صباح فاش كنفيق كنشوفو كنفكركم نتوما اللي كتشوفوا هاد الفيديو. هنا جي ما كاميرا افيك مون تريبيي راها مازال هنايا ومازال تفاصل باسكو يلاه جي فيلمي اون فيديو. دونك هنا جي مون اوردي، هنا جي ما تابلت اللي فيها الخدمه، جي مون اجندا اللي كنقيد فيها لي زيدي دو فيديو اكسيتيرا بيتي سنيك بيك. جي مي لونيت ديال انتي لوميير بلو اللي كندير فاش كنكون كنخدم سور لورتي. هنا ان كاتالوج وهادي لا ليتر ديال يوتيوب اللي كانوا صيفطوا لي بور مو فيليسيتي بور لي 100000. اوب هنا جي سلوكا تشوفوا بزاف سلوكا. هنا جي ان بتي تروك بور لي رانجمون ديال هكا لي باغيت لي زيلاستيك اي تو. وهنا ديال لي زيبونج بيوتي بلاندر اي كومباني. هادو خديتهم من ميغوهم بور الناس اللي غيسولوني جو سي با واش باقي فيهم الثمن ولا لا حيدتو. كانوا بشي 120 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. وهنا هادي اللي غيسولوني عليها هاديك خديتها شحال، هادي من برايمارك ب 1 اورو. فوالا. و لو ميغوار هذا جو لافي ديجا مونطري هذاك خديتو من دراهم بواحد 50 اورو مي فاش كنت في فرنسا ماشي في المغرب. مي بونس كو تقدروا تلقاو هذا جونغ دو ميغوار مع دابا سي لا طوندونس تقدروا تلقاوهم ان بو بارتو. وكاين هذا السلك هذا ديال التلفازه اللي مازال ما لقيتليهش الحل جو سي با كيفاش ندير ليه دونك راه مخسر المنظر مي بون سي با تري غراف. الوغ بلا نجلس نوريكم هنا شنو عندي. الوغ هادي سي ان بو ما بارتي ان بو فورتو. هنا دايره مي بروم بريفيري اللي كندير كل نهار ديال فيكتوريا سيكريت يعجبوني بزاف. عندي دو جيل انتي بكتيريان عندي مهمين ضروري اشاك فوا كنعقم يديا باسكو راكم عارفين لي بكتيري كنقيس وجهي وكنعقم يديا باش كاع لا قست وجهي ما يمشيوش لي بكتيري وما ينوضليش حبيبات. هادو مي زيربود كنخدم بهم بالبيسي. هنا بلاتي نحيد لكم هذا. دونك هنا عندي هذا سان سبري بور لي شفو اشاك فوا نشوفو كنتفكر بور ايدغاتي مي شفو. هذا هو ليكرون سولار اللي كنستعمل هاد الايامات كل نهار في الوجه ديالي الصباح قبل ما نخرج للشمس من عند بيو كوزميتيك صراحه زوين. صافي عندي دي بروم، عندي دي كريم بور لو كور، عندي ان ديو شكون اللي ما عندوش ديو في بيتو. عندي ان شامبوان سيك. انا لي شامبوان سيك كو جوتيليز ديما هما هادو لي باتيست اي سون فريمون جينيو صراحه تيعجبني. عندي هذا اوريجينال ميرسي نمشي نشري تاع لي برون باسكو دابا شعري الى في الاول كان شعري فاتح دونك كنستعمل هذا سون اوكان بروبليم. سوف كو دابا رجعت ما كولور ناتوريل اي ما كولور ناتوريل راكم شفتوها je suis extrêmement brune donc خصني نمشي نشري لو باتيست سبيسيال بور لي برون باش ما يبقاش يخلي لي دوك لي تراس بويض في شعري.
وهنايا سي ان بتي كوان ضفار اكسيتيرا خانتوما راكم عارفين بلي ما كان جو نفي با مي زونغل مي بون هذيك غير هادي اون ويل كوتيكول هادي اللي كنستعمل صراحه داكشي كامل هو ايغوم من عند ايسانس كتعجبني صافي. هنا عندي دو بيتيت بواط ا بيجو هنا جي مي تو سكي بيجو فانتيزي المهم كاع داكشي اللي كنشريو من هنا واحد لاكارت ناسيونال المهم سي لي بيجو شفتو فريمون هكا لي بيجو بحال هكا اللي كنشري من بارفوا من سخادي اكسيتيرا فريمون لي بيجو فانتيزي صافي. جي مي لونيت ديال لوميير بلو ودو كلي اس بي اس كنت كنخدم فوقهم. هنا عندي بلاصه نحيد هذا باسكو هنا كاين بابا بغيتكم تشوفوه. دونك هنا بريكا الناس اللي غيصحاب لهم جو نفيم با سي جوست باسكو كنشعل به داك البرولور دامبيونس اللي كيطلق ليا الريحه. دونك جي دي بتيت فلور دو شي ميلا كانوا جابوهم ليا جولدن روز سي ان كادو دو لور بار pour les 100 000 abonnés et les 200 000 du coup sur YouTube. هنا une petite photo ديالي انايا ومهدي عرفتو هاد لا فوتو راه ال دات دو شحال دابا عامين ونص باش كنا خدينا هاد التصويره هادي. شوفو كنت مازال ضعيفه مازال بلوند. الوغ غادي نبدا بهاد لو موبل هذا. الوغ هنا عندي تو سكي باليت هادو هما لي باليت اللي خليت عندي كاع داكشي الاخر اللي غير كان محطوط غير دايره ديكور. بخي كاينين دي باليت مجموعين في شي كارطونات مي ليسانسيال ديال لي باليت اللي كنستعمل هما هادو وهادو وبس. وهذا فريمون ان كونسيل اللي غادي نعطيكم البنات واخا يكون عزيز عليكم الماكياج واخا تكون عندكم اون نام دو كوليكسيونوز بحالي عزيز عليكم هكا تكوليكسيوني تكون عندكم اون بيل كوليكسيون سي بيان تكوليكسيوني غير هو حيدوا عليكم داكشي اللي ما عندكم ما ديروا به او ماكسيموم. انا كاع دوك لي باليت اللي ما عجبونيش اللي ما جاوش معايا اللي اللوانات ديالهم عندي في دوطخ باليت واللي جو بريفير سوا عطيتهم سوا ربحتهم لكم اون جيف اواي فاش كانوا مازالين جداد. دونك هذه هي لا كوليكسيون غادي نوريكم هكا رابيدوس. دونك هنا عندي لي باليت بور لي زيو كاملين غير هذه سي لا نيكس اللي كندير اللي فيها هذه باش الكونتورينغ. دونك خليت لا بورن تو ران ديال اوربان ديكاي هذه ديال ميكاب ريفولوشن لا سوفي اكس ميكاب ريفولوشن لي نيكيد كلهم صالحتهم سوا عطيتهم باسكو كانوا قدام. دونك خليت عندي لا سول نيكيد اللي خليت هي هذه ديال اوربان ديكاي لا هيت. لي باليت ديال هادو ديال بيس اللي كانوا عندي عطيتهم لماما واختي باسكو عجبهم لي كولور وعندي دوك لي كولور دوت باليت دوك اللي خليت عندي بور لانستون هي هادي. اي خلاص لا جينجر بريد لي باليت هدى بيوتي مازالين عندي واحد اخرين راه نديرهم فواحد نديرهم تما باسكو ما كفاتنيش البلاصه. صافي عندي هادو ديال نيكس مورفي هنا عندي هادو كاملين سي دي باليت ميكاب ريفولوشن. صافي دو تو فيس دو سيفورا. هنايا عندي دونك هاد البواطه هادي فيها الرونجمون كاع داك الماكياج اللي ما كنستعملش هاد الايامات لي بايات لي روج اليف اللي ما لقيتش لهم البلاصه هنايا حطيتهم تما. دونك عندكم هذا هادي كاملين عامرين بكاع داك الماكياج اللي ما قدرتش نستف هنايا في الموبل باسكو ما كانش عندي البلاصه ولا الماكياج اللي كنستعمل غارمون بحال دابا لي بايات دوك الالوان البيزار اللي كنستعمل غير في لي توتو هالوين ولا لي توتو كوتشيلا لي باي المهم كاع داكشي جمعتو باش ما يبقاش مونكومبريني. دونك هنايا حطيت لي كوك ديال التليفون باسكو كحماق على لي كوك وعندي بزاف دونك حطيت تما اللي كنستعمل بزاف. وهنايا عندي هاد القفيفه هادي نوريها لكم عندي هاد القفيفه هادي اللي دايره فيها لي لونتي. دونك هنايا كاع لي لونتي اللي كنستعمل ديال اليومات ديال فيفالوك ديال ديزيو المهم كاملين كاينين هنايا. دونك دايرهم في هاد القفيفه هادي هنا اوب كيما قلت لكم هادوك تما راه فريمون غير عامرين داكشي. المهم انا عارفه كل حد شنو فيها دونك عامرين حتى هادي هي دي اوب حتى هادي راه عامره وصافي. هادشي اللي كاين في هاد الموبل هذا. دابا غادي ندوزو لهاد الجوج. دونك هذا الاولاني اوب غادي نوض باش نوريكم. دونك هذا الاولاني هنايا الفوق دايره مي بارفان لي بارفان اللي كنستعمل حتى لي بارفان ما كان بعدا ما بقيتش كاع كنشري لي بارفان فريمون حتى كيتقاد ليا البارفان عاد كنمشي نشريه باسكو ما بغيتش يكون عندي بزاف الحوايج وكما قلت لكم راني نورمالمون غادي نرحل وما يمكنش ندي معايا كلشي. دونك غروسو مودو هادو هما لي بارفان اللي عندي لو اوغو بوس هذا اسكادا هذا سكوندال هذا خطير ولكن هذا ديال البرد حيتاش ريحته شويه قاصحه
مي هذا خطير تري سنسويل كوم بارفان. عندي هذا بيكوز اتس يو، هذا سيتي ان كادو دو لا بار دو سيفورا وكانوا غرافاوه ليا، ما عرفتش غتبان لكم كتبوا لي نهيله يوتيوب اتونديو فوالا هنا لا جبونس هكا تتبان نهيله يوتيوب بحال هكا. سيتي ان كادو دو لوغ بار فاش كان يلا خرج لو بارفان ويلي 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 غندير فضيحه صافي. عندي هذا سان كادو من عند مهدي، هذا سان بارفان اللي صافي ما شحال من عام وانا حامقه عليه وما لقيتو لا في المغرب لا فرنسا، كان كيتباع غير في اسبانيا ومهدي لقى ليا في كندا دوكو جابو ليا. سي لو مون كوتور دو شي جوسي كوتور صراحه واعر صافي. عندي البويزن جيرل، عندي هذا ديال العود، عندي لانتردي ديال جيفانشي واعر، كارولينا هيريرا، ديكادنس. المهم هانتوما راكم عرفتوا هاد لي بارفان معروفين زعما. وانايا مون بريفيري في هادشي كامل هو لو مون باري، راه تقدرت لي عاوتاني هاد القرعه خصني نمشي نشريه. مي صافي غروسو مودو هادو هما لي بارفان عزيز علينا، لي بارفان اللي كيكونوا حلوين مي ماشي بزاف زعما حلوين ولكن كيبقاو ان بو فلورال وشويه بوازي يكون فيهم شويه العود جادور صافي. هنايا التصويرات وهنايا عندي هاد لابارتي ديال لي بانسو، ماشي كاع لي بانسو عندي هنايا مي لا ماجوريتي اللي كنستعمل. دونك درتهم في دي هادو في هاد الكويسات هادو، خديتهم من كاسا بشي 25 درهم ولا 20 درهم وصافي. هنا عندي كاع لي بروم ديال كاتريس لا كوليكسيون جديده، حطيتهم هنا حيت الصراحه المنظر ديالهم كان جاي زوين وهكا كيبانوا ليا وكل مره كنتيستي وحيده صافي. هنا عندي هاد العيبه هذه اللي كتلقى الريحه. هنا عندي شويه تاع لي روجاليف، هادو لي روجاليف اللي كنستعمل ديما لي ليكيد بات. عندي هادو تاع ايسانس راكم كتعرفوهم ديما كنهضر لكم عليهم زعما زوينين. عندي ديال بيس الله الله ما هذا، عندي ديال ساناناس بيوتي هادو واعرين. ديما الماغون اللي كنكون كندير هو هذا ولا لو كولور بوست، وهذا الصراحه واعر صافي. عندي دو لايم كرايم، عندي تاع كيسمي ميك اب ميلانو كاتريس وكيسمي ميك اب صافي. عندي هذا البينيتينت تاع بينيفيت. وهنايا لي فون دو تان. الوغ هنا كيما كتشوفوا راه عندي لي فون تان، وهاد ماشي كلشي، هادو فريمون غير لا تانت ديالي اكطويل. هاد ابري كنبقى نحيد ونرد على حساب لا تانت على حساب لا سيزون. بحال دابا هادو كيبقاو شويه كومين برونزي، من بعد فاش غادي فريمون يدخل البرد وغادي نكون مشى ليا البرونزاج غنحيد هادو ونرد هادوك لي فما تانت ديالي. دونك صافي هنا عندي ان بو دو تو. دونك هاد البلاصه قسمتها، هاد لا بارتي بور لي فون تان، هاد لا بارتي بور لي باز اللي كندير ديما، وهاد لي بارتي بور لي فيكساتور ولا لي سبراي بور لو فيزاج، وهاد لا بودر. المهم راهي ما لقيتش فين نحطها، نورمالمون تنحطها هنا. لي بودر اللي كنستعمل كنحطهم تما. دونك صافي في لي فونتان جي ان بو تو. عندي دو ديور دو جولدن روز، عندي بزاف دي تو فيست، عندي ات كوزميتيك تما، هودا بيوتي، كات فاندي، يان نوان، اوربان ديكاي، هذا لو اول نايتر هذا زوين. شنو عندي لوريال، ميك اب ريفولوشن، ديور. لا هذا جولدن روز هو لو ديور. اوب هذا تيعجبني زوين عندهم. ايوا صافي نوت كيسمي. هنا عندي ديال ايسانس زوينين هادو ديال ايسانس صافي. هنا لي باز عندي هادو ديال بيس كوزميتيك ديال جولدن روز ديال نوت. عندي هاد لي سبراي هادو ديال هذا. عندي هاد لا باز هادي كتعجبني بزاف ديال هودا بيوتي اللي البنات اللي عندهم لا بو غراس هادي واعره صافي. هنايا لي سبراي فيكساتور، وهذا سبراي ديال ايسانس اللي كيشمش الوجه صافي. هذا ماريو باديسكو دو كنديرو بالنهار بور ايدغاتي ما بو. ودابا غادي ناتاكي تبقى الثانيه. دونك هذا سي ان رانجمون اللي كنت خديت من عند بريمارك، فاش كنت من فرنسا جبتوه معايا وما نكذبش عليكم تالمو كيعجبوني هاد لي رونجمون. ان شاء الله غنخشيهم في الفاليزه وغنديهم معايا فين ما مشيت. دونك عندكم هذا راه ماشي ما ملاصقش، كاين هذا وعاد هذا تاع لي روجاليف وعاد هذا درتو فوقو. دونك تبقى الاولى تاع لي روجاليف هاهي هادي. دونك ستفتهم بحال هكا. هنا درت كاع لي نيكس لي كولور اللي كنستعمل باسكو وي غيبان لكم دو فيولي دو اورانج دو بلو وداكشي كنستعملهم بزاف في لي توتو كيعجبوني. هنا عندي تبقى كامله ديال جولدن روز، ماشي كلشي اللي عندي مي غير اللي كنستعمل عاوتاني. المهم اي حاجه ما كنستعملهاش كنخشيها تما وكنخلي هنا غير ليسونسيال باسكو هاد لي رونجمون قلبت عليهم حتى في المغرب ما لقيتهمش. دونك فوالا صافي. عندي هكا دو لايم كرايم، عندي هادو جوج هادو هودا بيوتي هنايا حشرتهم تما. ابري هنا عندي لي نيكس لينجري، لي تو فيس، لي اناستازيا بيفرلي هيلز، لي كات فاندي، بزاف ديال لي سيفورا عندي بزاف، عندي هنا وعندي الفوق وبغيف
Huda Beauty, Elsa Makeup, Not Cosmetic, Bis, MAC. عندي un peu de tout. دونك هادو ما فريمون لي روج اللي كنستعمل هادو وهادوك اللي عندي تما الفوق. سينون هنايا عندي هنا ايكوتي انا نعلمكم سي لو بورديل باسكو عندي بزاف ديال لي شوج وما عنديش كيما شفتوا بزاف ديال لي رانجمون. دونك هذا فيه تو سكي بلوش اي برونزر. دونك هنا كاينين لي باليت برونزر لي بلوش فوالا. هنا كاينين ديال جولدن روز ماك كاتريس سيفورا. هنا فيزيشن فورمولا اسانس يا ان بو دو تو. اناستازيا هنايا اللور كاع. اي هنايا عندي بون هنايا سي ان بو تو كي نقولوا. عندي لي زانتي سيرن. هذا ما عرفتش تيدير لنا هذا ايلاينر. عندي لداخل لي ايلاينر بايتي بور لي توتوش كيكون شي حاجه هكا تاع لي بايات صافي. نورمالمون هنا سي لي كونسيلير اي لي كوريكتور نورمالمون في هذا التيروار، ولكن بحال دابا هادو لي زاي شادو بايتي ما لقيتش فين نخشيهم وكنستعملهم حتى هما دونك حطيتهم هنا. فهمتوا؟ دونك فوالا سي جوست اون كيسيون دو اون فيت باش يكون داكشي براتيك ونلقاه فاسيلمون باش نكون كندير الميك اب. وهنا عندي كاع لي ماسكارا لي برودوي سورسيل. انا لي برودوي سورسيل اللي كنستعمل هما لي بينيفيت عندي كاملين جادور هما احسن برودوي سورسيل جربت. ودابا تيستيت وجربت واحد ديال الجولدن روز حمقني داك لو كريون سورسيل كاع. جو بونس يفا ديتروني لو غيمي هذا il va détrôner je pense le Precisely My Brow. mais de toutes les manières هنا كاع لي ماسكارا اللي كنستعمل هادو كاملين محلولين هما اللي كنستعمل. جو سويتش انتر هذا عندي اون باز دو ماسكارا هادي البيضه ديال لوريال ديال بارادايس صافي تحت كو دي برودوي سورسيل بينيفيت. مي فوالا و بيان سور راه احسن لي ماسكارا هما هاد الجوج هادي وهادي مسكينه بقيت استعملتها طارت سميه. مي سي لو بانوراميك لاشز ديال جولدن روز. سينو صافي كاين الباد كالبانغ كاين ما يمكن كاملين. كاين هذا سائف سانوزين كاين بيتر دانسيك كاملين. ايوا صافي دونك دابا غادي ندوزو لهاد الجهه هادي. دونك غتقولوا لي انه هايله علاش دايره شي باليت هنا ودي باليت تما. الوغ تما لي باليت اللي كنستعمل وي مي اللي كنستعمل ديما او كوتيديان فاش ما كنكونش كنصور هما هادو اللي هنايا وعجلتهم باش يجوني ساهلين وما يكونش داكشي انكومبرون. دونك هنايا غادي تلقاو كلكو بيتيت باليت. دونك هنايا عندي كاع لي اناستازيا بيفرلي هيلز كو جي اون ما بوسيسيون. عندي هادي تاع كات فان دي ديال لوجي. عندي اللور ديال هدى بيوتي. عندي جوفياس بليس بينيفيت تو فيست. وهذه اللي كنستعمل كل نهار ديال تو فيست ديال الوجه. نوريها لكم كيفاش دايره فريمون. ها هي دي كيفاش دايره الي مانيفيك. عتو ريحتها كتحمق. شوفوا هاد اللايلايت قوت اللي كنستعملوه مسكين جو لي كروزي. مي هذه من نهار شريتها هي اللي كنستعمل وغزاله. شوفوا حتى الباكاجينغ شحال زوين ان بتي بيجو. داكشي كنحطها هنايا باش تكون باينه وزوينه عطيه المنظر واصلا هي اللي كتجيني ساهله بوغ تو لي جور صافي. وهادو لي بودر كنستعمل هذه تاع كات فان دي. احسن وحده عندي هي هذه لا بيتش بيرفكت وكنت كيسه عليها باسكو مخلا واخا الصراحه راه دوزات ليا راه دابا راه علينا عام وهي اللي كنستعمل ديما. ودابا نهبطوا هنايا عندي عاوتاني ان رونجمون توجور دو شي بريمارك. عندي هاد الابات الزويوقات هادو كنت خديتهم من ميزون دو موند فاش كنت ساكنه في فرنسا فاش كنت في نيس وجبتهم معايا. دونك نورمالمون كتكون فيهم شميعات وما تسالاو ليا دوك الشميعات. دونك هنايا عندي هنا عندي هاد البلاشرز هادو ديال ميك اب ريفولوشن راكم عرفتهم. هذا بلوش ولا ايلايتر. هادو حطيتهم هنايا حيتاش منها عطي المنظر وما بغاوش يتساعوا ليا في شي قنت. وفيك كنستعملهم ما يمكنش نخشيهم مع الماكياج الاخرين. هادو فريمون كنستعملهم كوتيديانمون. دونك حطيتهم هنايا هما باينين وزوينين حتى في المنظر عاطين مزيان. دونك عندي هذا سي لو غرو بورديل. هذا اي حاجه كنستعملها وما لقيتش فين حتى كنخشاها في التيروار غادي نحلو ما تخلعوش. اوكي دونك هنا عندي لي فوسيل عندي لي باليت. عندي هاد البراشز هادو اللي كنستعمل دي فوا بور الكونتورين ديال بينيفيت واللي ميمكنش نحط الفوق. عندي كولا فوسيل هادو لي باز مينياتور اللي كانت معايا في السفر. باز بوبيير باز ديال الحجبان. جي ان بو دو تو بون اي حاجه ما تساعدش ليا هي كنخشيها هنايا. الله بلاتيو فوالا. وهنا عندي تو سكي بودر ايلايتر. دونك فوالا هادو كاملين سي دي ايلايتر. عندنا فينتي بيوتي فارسالي لوريال. هادو سي دي بودر كاتريس جولدن روز اسانس جولدن روز بيكا بيبي كوزميتيك اي بيس. اي فوالا
ودابا هذا وهذا. الوغ هذا شنو فيه؟ هذا نورمالمون هنا كندير تو سكيي نقولوا بازار، ماشي بازار مي بون. هنايا عندي واحد لي كولوراسيون ديال لايم كرايم، هادو سي دي كولور ديال الشعر. عندي لو بلو لو روز لو فيولي، كانوا صيفطوهم ليا دونك هادو ان شاء الله هي بلاتي غنولي بلوند غنديرهم، غادي نلعب بشعري كيما بغيت باللوينات. وهادي قفيفه، هادي كانوا عطاوها لي ايف روشي في واحد ليفينمون كنا حضرنا ليه في كازا في رمضان، كانوا فيها لي برودوي. دابا خليتها بور لو رونجمون صراحه كتفيدني بزاف. وهذا هنا سي لو بورديل. دونك انا اي حاجه ما لقيتش، اي حاجه ان فيت كانت ال ترين سور لو بيرو او لا ال ترين سور لو لي او لا ما لقاتش بلاصه انا كنخشى هنايا بدا كتخبى وكيبان داكشي راه منظم. دونك هادو لي زانفيزيون اللي كنشرب كل ليله ديال شنو سميتها يا ربي، شنو سميتها فيرفن بالعربيه ويلي وحدي، لويزا. ديال لويزا. دونك كنشربهم بالليل باش يرخيوني ونقدر نعس حيت جيت جو مال دورمير. نعاود لكم قصه حياتي. صافي انا واحد البزاطم هذا تما الدواء ديالي، لي بانسو اللي خصهم يتغسلوا، هذا ديال ايسونس ما لقيتش فين نحطو حطيته انا، وصافي تما لي كارت فيزيت ديالي في ديك اللعيبه. وهنا هذا في تو سكي كابيلير، كاع لي زاباري شوفون، المشاطي، لي ليسور، هنايا مي كومبليمون اليمونتير هادو خصني نحطهم هنايا. فوالا دونك هنايا تو سكي خاص بالشعر، المشاطي، لي بوكلور، لي ليسور، لي الششوارات. مخشي في هذيك راه مجموع وراه باين ليا. وهذه غير البواطه ديال داك الويفي ديالي. وصافي هادشي اللي كاين هنا. غيبان لكم شويه لو بورديل. دونك هذيك ديك الكارطونه الاورانج اللي تتبان لكم من التحت، هذيك فيها الماكياج كاع داكشي اللي ما كنستعملش كنحطو تما. هاد الكارطونه ديال شي ان يلاه وصلتني، سي اون كوموند دونك كنتسنى نحلها معكم في فيديو اللي ان شاء الله غادي نصور غدا. هادي سي اون بواط ديال نوت كوسميتيك، عندي سي اون بواط ديال نوت كانوا عطاوها ليا فيها لي برودوي. دونك حيدت من هذاك الشيء اللي استعملت واللي كنستعمل حاليا وخليت فيها لي برودوي اتيستي. دونك خليتها تما باش تبان ليا، باش نتفكر بلي راه جي دي برودوي نوت كوسميتيك اتيستي. صافي هنايا لي ساك ديالي، لو ساك اللي كنهز كل نهار، وهذا لو ساك بتي ساكادو اللي كندي معايا في السبور حيت انايا كنبدل وكندوش في الدار. دونك كندي معايا غير هكا بتي تروك لاصال كنحط فيه قرعه الماء ولا زيربود وداكشي. وصافي نورمالمون هادشي اللي كاين. فوالا لي زامي كانت هادي هي لا فيديو ديالنا، جيسبر تكون عجباتكم وجيسبر تكونوا استفدتوا معايا. فوالا دخلتكم واحد شويه الحياه ديالي ودخلتكم شويه نقولوا الخصوصيه ديالي، وريتكم داكشي اللي عندي. بيان سور هاد الفيديو ماشي باش نفوح عليكم ولا شي حاجه، نتوما اللي طلبتوها بغيتو تشوفوا كيفاش انا كننظم داكشي. جو سوي اون بيرسون انا جيستيم راسي اسي اورغانيزي، دونك قلت علاش ما نبارطاجيش معكم داكشي. ايوا صافي. وكنت باغا نقول شكرا بزاف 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 للناس اللي كيدعموني في القناه واللي كيبارطاجيو لي فيديو ديالي، وانتوما اللي كتفرجوا فيا واللي كتلايكيو كل نهار. فريمون شكرا. لاحظت ان فيت بحال جو مسي روندو كونت كو ما كنشكركمش اسي voilà je voulais le faire ou je voulais aussi vous dire que حيتاش كتقولوا لي نهيله شكرا حيتاش راكي كتقدمي دو كونتوني دو كاليتي، وحيتاش نتيا زعما المحتوى ديالك زوين وكيليق بالمغاربه والمستوى ديالو زوين اكسترا. وانا والله لا ما تقدروش تعرفوا شحال دوك الكلام كي ça me fait du bien وكتفرحوني. وسمحوا لي بزاف بوغ الناس اللي جو لي زاغاس ان بو بالفرنسي ديالي، عرفت باللي ما كيعجبكمش الحال وراني كنقرا لي كومونتير ديالكم، والله ماشي عياقه كنهضر معكم بالفرنسي راه غير حيت انا هكاك مولفه. وإلا مشيت حاولت نبدل الطريقه ديالي في الفيديوهات وحاولت ندير دي زيفور، حاولت نهضر غير بالعربيه 100%، ولكن ما عرفتش. وفي دوك لي فيديو اللي هدرت فيهم 100% بالعربيه بانت باللي كنت كنتصنع وبانت باللي ما كنتش ناتوريل. وانا راه جو سوي تري سبونطاني معكم، وكما انا في الحقيقه كما معكم في هنايا في يوتيوب، وكاع الناس اللي تلاقاو بيا اون فيريتي راه ايزون اتيستي. ولا سمحوا لي بزاف انا والله الا جو في دي زيفور. سيرو عند والدي يقولوا لهم علاش كنتو كتهضروا معايا فرونسي فاش كنت صغيره، علاش ولفتوا على الفرنسي. مي فوالا هكا
هذه طريقتي ديال الهضره وفوالا جيسبر تكونوا كتبغيوني بور سكو جو سوي ريالمون اي با باسكو كنهضر بالفرنسي ولا بالعربيه. وفوالا غادي نطلب منكم عاوتاني تشاركوا القناه وتبارطاجيوها او ماكسيموم وتلايكيوها ليا، حيتاش فريمون كنضربوا تماره، انا كنضرب تماره على لي فيديو باش ديما نقدم لكم شي حاجه اللي في المستوى. والحمد لله اللي حشمنا فاش كنلقى بلي دي غراند يوتيوبرز ماروكان كيشوفوا مي فيديو كيلايكيوهم وكيكومونتيو ليا كاع، راه فريمون سي اون غراند فيرتي. وميرسي بوكو لاي وحده شافت لي فيديو ديالي ولايكاتها وكومونطاتها، زعما راه ما تقدروش تخيلوا شحال انايا سا مي في بليزير. كنحاول نرقي المستوى ديال اليوتيوب المغربي، ما نبقاوش غير بداكشي ديال التخربيق وشي يهضر في شي وشي يسب في شي وشي يشتم في شي، تانا راه كيشتموا فيا، تانا راه كيهضروا فيا، تانا كيسبوا فيا، تانا كيخترعوا عليا دي شوز، ولكن جامي ما غادي تلقاوني كنتبع انا وشي وحده وكنتعاطى انا وياها في يوتيوب، ما يمكنش داكشي ما كيتدارش. وصافي. وتا الناس دي فوا فاش كيتعاطاو في يوتيوب راه دي فوا كيكون ضروري، و بيان سور انا جو لي جوج با دي فوا il le faut باسكو عندك اون كوميونيتي خاصك توضح ليها الامور. مي عاوتاني كاين شي وحدين تيزيدوا فيه، تيبداو يجبدوا فلانه ويجبدوا فلانه غير هكاك حشومه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. سيتي ان بو بور بابوتي ان تو بتي بو افيك فو. انايا غادي نخليكم و جو في دي انورم بيزو، وديروها في بالكم بلي راني كنحماق عليكم وبلي بلا بيكم راني جو نسوغي ريان دو تو، وبلي حيتاش نتوما كتشوفوا لي فيديو اللي انا وصلت لهذا المستوى هذا واللي كنحقق الحلم ديالي اترافير لي فيديو. انا جي جامي في يوتيوب بور لارجون ولا بور باش نتعرف، مي بلوس باسكو جادور لا كرياسيون دو كونتوني، وكنحماق ندير لي فيديو وهي داك لو بارطاج داكشي تي راه كاع كون ما كانش هادشي مخلص يعني. باسكو راني في الاول انا ماشي يوتيوب نيتي با مونيتيزي، دابا يلاه ولات. مي بون جو في دي انورم بيزو، نتلاقاو تري بروشينمون ان شاء الله بور نوفيل فيديو هنايا القناه. بيزو باي.